نعم. هو بعد ما جاوبني على السؤال الاول. السؤال الاول ما تمت الاجابه عليه. الاسئله محدده نعم. وانا اكرر السؤال. اسمح استاذ، ما هو العدد التقريبي لحمايتك عندما قدمت الى الدجيل بتاريخ 8/7/82؟ ما كنت وحدك؟ وحدك كنت؟ ما المقصود بهذا السؤال؟ شنو علاقته بموضوع التهمه؟ نعم. شنو علاقه هالسؤال بموضوع التهمه؟ استاذ من ابين. استاذ خلي تكون اسمح لي استاذ، اسمح لي انا من ابين موضوع السؤال. فاذا ليش انا سائله؟ ليش سأله أنا للمتهم؟ شنو علاقته بموضوع هذه الدعوة؟ نعم يجي عدد الحماية. نعم أريد أعرف إيش قد، لأنه أنا أكو أسئلة تتعلق بهذا الجواب إذا جاوب. ليش ما تدخل بصلب الموضوع مباشرة؟ أستاذي هذا سؤال يعني أنا أشوفه بأنه له علاقة بموضوع الدجيل. نعم. اللي تسمح لي أستاذ رؤوف. بعد اذن موكلي. هو يعني جنابك اعتراضك وجيه، انا احكي من الناحيه القانونيه، هل يعرفوا بالقانون وما اعرف مثلكم كاختصاص طبعا. اللي يمثل الادعاء قال هذا السؤال ما موجود بافادتك. نعم اعرض افادتك. وجنابك تعرف لما ما موجود بالافاده ما من حق الادعاء ان يسال، لأنه تعتبر عند ذلك استنطاق جديد، وليس من حق الادعاء أن يستنطق شخص ما موجود بالقانون هالشيء. وإنما هذه هيئة التحقيق ثم المحكمة. تسمع أوضح على أي حال. لا راح أريحوا في هذا. أريد أوضح. للادعاء العام توجيه الأسئلة التوضيحية في أي مرحلة كانت الدعوة، من حقه أنه يوجه سؤال توضيحي بخصوص بعض الملابسات التي قد ترد في الإفادة. هذا من حقه. بس موضوع المحكمة، يعني سؤال المحكمة هو المطلوب منه يدخل بموضوع المناقشة رأسا. مع ذلك إذا تسمح لي جاوب. حتى لأن الموضوع له أثر. هو يريد يقول هل انجرح أحد أو انقتل من الحماية الخاصة؟ لا مو هذا الموضوع. بلى هذا السؤال. نعم. المهم نعم أنا عندي حماية خاصة. نعم. هذه الحماية الخاصة أعطيك الفرصة الكاملة. أنا أطلب من المحكمة الموقرة توجيه المحامين بعدم المقاطعة من خلال المناقشة. أعطيكم فرصة كاملة للمناقشة. خلي يكمل السيد أستاذ. طول بالك. أنا أعطيك الفرصة الكاملة للمناقشة بعد ما يكمل السيد مدعي العام. وعملية إجرائية بس أنا بستأذن الهيئة الموقرة إن السؤال يوجه لهيئتكم الموقرة، وهيئتكم الموقرة رديتم الرد الماثل ما هو فائدة هذا السؤال وانتهى. حقيقة السؤال يوجه للهيئة الموقرة توجهه لموكلي. وحقيقة أنا بسجل شكري هنا للهيئة الموقرة لأن ردت نيابة عنا ما فائدة هذا السؤال. على كل حال. كم تعداد بس نعم. سيد الرئيس أنا شايف في أسئلة مالهاش علاقة خالص. تفضل أستاذ. نعم. نعم كان عندي حماية، لكن عدد الحماية الخاصة عدد قليل. من أروح بزيارة إلى مدينة خارج بغداد على الأغلب آخذ مني حماية، معايا حماية من الحرس الخاص. فإذا هذه الحماية الخاصة اللي بعدد قليل، لا أقول لك العدد. نعم. لأنه أنا ما أقول شيء عن دولتي. نعم. يعني لو يسألوني ايش كثر عدد القضاة ما أقول لهم. عدد قليل. هاي أمانة. سؤال ثاني. هل كانت هناك قوة إسناد عسكرية تقوم بحمايتك؟ وهل كان هناك غطاء جوي يوم 8/7 من جيت للدجيل؟ ايضا انا اعرف شو يقصد، عارف اني اعرف. فالحماية بينتها اذا كان معايا انا زرت خارج بغداد. نعم. عدد غير الحماية الخاصة القليلين، عدد اخر من الحرس الخاص. والحرس الخاص
قوات بالحرس الجمهوري تقريبا. يعني جو للدجيل ذول العدد انا معايا. نعم. تجوي وياه. جولة نعم. الدجيل. لما صار اطلاق النار علينا صار ابلاغ للجهه. انا لم اكلف احد، وسبق ان قلت هذا. يمكن تستغربون استاذ رؤوف، قد تستغربون انه صدام حسين لا ما المحكمة صدام حسين يضرب. لا المحكمة ما تستغرب وما يشيل التلفون ويعقد اجتماع ويقول انهم انضربت والى اخره. هذا لم يحصل. ولم يحصل لما ابني انضرب لم اتصل باي جهاز ايضا، وهاي وقائع مسجلة، ولم اطلب مطالعة لا على ابني ولا على نفسي. سوى انه مدير الامن طلب يقابلني حتى يشرح لي ايش سووا. لانه انا قابل الناس فوافقت وقابلته. شرح لي والله ما ذكر بوقتها يعني التفاصيل انه لي وين وصلوا. نعم. فاذا هذا طبعي، لكن لو صاير العمل على وزير الدولة كان تابعت. نعم. فاذا بعد الحادث حضرت طائرات سبتية والى الدجيل، وحضرت قوة عسكرية لتفتيش البساتين، لان البساتين متداخلة ولا يمكن السيطرة عليها من غير قوة عسكرية. فهذا هو الجواب. نعم. ذكرت بأقوالك أمام الهيئة التحقيق. قل له ذكر بأقواله حتى محكمة كما أود أن أضيف إن على حد علمي لم يتعرض أحد إلى أي جرح بالحادث. هل هذا صحيح؟ إلى السؤال يعني. نعم. أنا عرفت السؤال من البداية وقلت له أعرف قصدك. أنا حددت الحماية العدد قليل الحولي المباشرين لم يتعرض أحد منهم حسب علمي، لم يجرح أو يستشهد، لكن آخرين في الحرس الخاص استشهدوا وجرحوا في القوة اللي كانت ترافقني. القوة المرافقة. نعم. المجموعة الأخرى خارج العدد الصغير المباشر. هذا المعضل المباشر حول الشخصية. عددهم تعرف عددهم مش قد يعني اللي تعرضوا إلى جرح يعني؟ أولا صدقا ما أعرفه. أستاذ بس إذا تسمح لي بس أكمل على ما أضاف موكلي. أنا أطلب من هذه مناقشة لا هذا ما يجوز يتدخل. أنا أطلب من المحكمة ولعدة مرات أرجو من المحكمة تنبيه، لأن هذا أستاذ أكو معلومات متممة. هذه مناقشة مع المتهم وليس مع المحامي. اسمح أستاذ. نعم أستاذ، المفروض بك عدم مقاطعة. أنا استأذنت. بعد هذا احنا نعطيك فرصة. أنا استأذنت. لا مو بكل خلال كل سؤال. احنا قلنا نعطيكم فرصة كاملة للمناقشة. إذا تسمح لي معلومات. خلي هو يعني يكمل أسئلة مالته. اكتبوا عندكم توضيحات بعدها نعطيكم فرصة كاملة. معلومات مكملة تفيد القضية. لا أنت اترك الأمر موكلك هو اللي دا يجاوب. إذا أكو نقطة قانونية أنت وضح. هو اللي دا يجاوب. أنا قاعد أفيد القضية. سجلها ملاحظات. سؤال آخر. ملاحظات حسب معلوماتي أنه كان هنالك شهداء وجرحى في القوة اللي كانت ترافق، وقامت بتفتيش البساتين بحثا عن الجناد. بعد الحادث، بعد ما رجعت لبغداد، بعد ما رجع لبغداد. هو أنا لا موجود. أنا ما كنت أثناء الحادث. أنا ما كنت أثناء الحادث موجود. ما كنت ويا. أرجو من المحكمة تنبيها لآخر مرة. ما ممكن أستاذ خليل. هذه أنت محامي متمرس. تسمح لي أنا أريحكم، لأنه أتحدث عن شيء مثل ما وقع. فما أحتاج إلى مداخلات، مع اعتزازي بكم واحترامي لكم. فانطينا حتى نفك الاشتباك. احنا نبغي تحقيق العدالة حتى تكون يعني. نعم. العدد من القتلى الشهداء والجرحى نعم وقع من الحرس الخاص. نعم من الحرس الخاص ومن الطيارين. وبين الطيارين.
تفرض على المتهم. اطلب اذا يتسع صدركم فيما بعد، يعني بعد الحادث إصابة الطيارين، لو أثناء الحادث. ما اعرف هاي تفاصيلها، انا قلت لك عن نفسي لم اسال. فكيف تعرفني يعني كيف اريد اسال عن اشياء فرعيه؟ لكن بعد 25 سنه من الحادث. لكن الاستاذ المحامي اذا يتسع صدرك ممكن ينورك في تفاصيل. بعدين انطي له فرصه كامله، انطيهم فرصه كامله.